يندك لكم زود من فعل من عهد الجدود اللي فعلكم.
يفعلتم برهان من عهد الجدود يفعلكم برهان ان ذاك لكم جود من عهد الجدود ليس عليكم برهان ليس عليكم برهان ثاني حق مرحبا معدن الجود لعده وزنود اللي شام خلكان بتكون هنا الحمد لله لا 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 ترددها بس قال اليافعي معروف عالي ونوف نجمه في السما بان خالك واجبه دوم ياتي لزوم ثابت عندي ضمان عاد المه في السما بان خالك واجب هدوم ياتي لزوم ثابت عندي ضمان بخيت بن مسعود محمد كشوف ليش يا باقي الاركان ليش يا باقي الاركان Oh, my God.
هش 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 ملك يا جنب يا دقماي بلجا الرحمة شكات مواليها يا دار امجاد الغبايا ملجا اذا الحيمر سكت مناويها محمل قد اعتمدر بالرواح وسيوفها زانت في يد راميها مسعود محاذ جابوه يا مرحبا عين الفلك انا بدا يشقى السهول اليابسة ينبت مراعي في دعوة الأفراح لبيت ندانا من يوم كنت دائما تاشد ذراعي يا مرحبا عين Yeah.
فوق كل المعالي ركن الصلابة وامجاد المكارم غدها الهم الأولى والثالي وسلام يا من لهم هيبة وهامة يا حيدنا يفوق كل المعالي ركن الصلابة وامجاد المكارم غدها الهم الأولى والثالي عمر مستيل فرق الشعري غدها الهم الأولى Yeah.
تمشي بالسرقة يا سيد وجودك زانة المزارع وصحابك الخير. هذه صحابة خير وارتاح بال. خير صحابة خير وارتاح بال. صحاب الخير لو جاتكم فزات مثل مدارة أيام صحاب الخير وارتاح بال. وارتاح صحاب الخير وارتاح الخير وارتاح بال. عالم زين آخرات عالم سلام Let's go.
فلاها. مني سلام الله على ريع العنيه اعداد ما تمطر وما نبتت فلاها. نحن وصلنا نشارك فرحكم من خلصانيه والقوب لا عندك قد زانت حلاها. مني سلام الله على ريع العنيه اعداد ما تمطر وما نبتت فلاها. نحن وصلنا نشارك فرحكم من خلصانيه والقوب لا عندك قد زانت حلاها. السلام عليكم ورحمه الله. كلمات الشاعر مسلم بن سعيد بن سالم الكثيري الميزون. شكرا. Hey, man, I'm
التاريخ من سود اللثايم، مذرة من الشلي ومرسى للسلام. ودعتكم يا من حضر وهل العنية، مالك عمود الساس ليه عالي مقامه، قد سطر التاريخ من سود اللثايم، مذرة من الشلي ومرسى للسلام. أحسنت. شعر عمر مستيل فرق الشعري. بني مالك ومورد كل ضام راهي كما ردفان بحمول الثقايل وينسل سيفه ينحني من كان زامي من كان زامي. الله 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 وزالت
قلنا مرحبا بكم حيدنا حيدنا صالة والنشامة رواد فريدة لعالي المقالب أنا عبد شاب سابق دائم في الإعلام قامة وجنودهم تشهد لها توت اللسان أنا قلنا مرحبا بكم حيدنا صالة والنشامة رواد فريدة لعالي المقالب أنا عبد سابق دائم في الإعلام قامة وجنودهم تشهد لها توت اللسان مرحبا بكم هذا خاصة من عبد الله مصلي مع نسيل البيت رواد مرحبا بكم حيد الأصالة والنشامة رواد في رداء لعالي المقامي من عهد سابق في العلا دايم مقامة وجنودهم تشهد لها سود اللثام عز القبائل رزت بني مالك ومورد كل ضامي راهي كما ردفان بحمول الثقايل ونسل سيفه ينحني من كان سامي مناقبة التاريخ تشهد والمواقف في ذاك العنس يحوى كل المعاني أحسنت زغف يقول وسلام يا من نوهم بركان كالف تبقي أثاره للمدى طول الزماني وسلام يا من نوهم بركان كالف تبقي أثاره للمدى طول الزماني مناقب التاريخ تشهد والمواقف في ذكر العنس يحوى كل المعاني مناقب التاريخ تشهد والمواقف في ذكر العنس يحوى كل المعاني الثانية ما الأمس يقول مع أبو حسن كل الملات ويتشارك وتزيد بهجتها إذا الداعي أتاها مع أبو حسن كل الملات ويتشارك وتزيد بهجتها إذا الداعي أتاها عكاز يافع في حروبه والمعارك وإذا تبنى حقة يبلغ مداها عكاز يافع في حروبه والمعارك وإذا تبنى حقة يبلغ مداها وسلمتوا Hey, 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 hey,
كف المشايع فك سلامة انت عارف ابا حسن كف المشايع ابا حسن كف المشايع فك سلامة المنطقة كل مكانها معروفة وشاعر كبير عبر قناة هذا جميع القنوات في وقت واحد مباشر يلا كل عام طيب زين قلنا جينا نهني بو حسن في عز يومه جينا نهني بو حسن في عز يومه الله يبارك بالرفاه وبالبنين اليافعي يا تاج في العلياء عزومه اليافعي يا تاج في العلياء عزومه اولاد مالك قلب واحد ما ثنين وسلمت بسعيد محمد سلمان السلمان سلام عليكم بالصحه حايف مشتهر عندك معين قول الوداع يا الحيود النوايف جودكم قد غشاها العلامي واعتلاء مجدكم في الصحايف مشتهر عند جمع الانامي واعتلاء مجدكم في الصحايف مشتهر عند جمع الانامي الوداع يا النوايف جودكم قد غشاها العلامي واعتلاء مجدكم في الصحايف مشتهر السرور زانة في ديرة لي زبنها ضافي قدها عوايدهم من يوم ما كانت الشور واحد والعمل وافي يقول وسلام للعنسي مع وافي التحية وسلام للعنسي مع وافي التحية وسلام للعنسي مع وافي التحية هو قمة للمجد من أول وتالي ما بو حسن كالحيد وأركانه قوية مهما يكون الوقت راسخ ما يبالي وسلام أنا قلت وسلام يا من تخصدوا وقت الشتاي ولاد مالك ليل أبون المنادي وندار في الشدات يكون بثقيله ويوصلوا القدام عيد قلت وسلام يا من قصدوا وقت الشداي ولاد مالك ليلبون المنادي وندار في الشدات يرهم بثقيله يوصلوا قدام يا من بيد العزم عند اللزوم يا شديد الباس دايم بزايد من نسى الماضي نزيده علوم عيش لهم ولاد مالك قد هالهم أول وتالي واليافعي من مد القدم خض الصدارة ومن قد نواب الحمل يرد فيها دبالي الله أكبر هي مزاجل ما نبدي قبل النهاري للحين العنسي خلص الحين يجي زام القبيلة كلها ها؟ يقول قال بن مالك لنا دوم عادة ما نريده غصب لازم يكون وارثين العزم صلب الإرادة من شوامخ عاليات الحصول سلام يا أبو حسن وحضورنا واجب ودعوتك لزوم اللي بيها
ولاد مالك عزكم دايم ومجدكم حاضر وماضي. فرحانة يا شباب اليوم، هيا معانا بالوفاء والجود كلن يزيد. حلت الأفراح زانت سمانة، بو حسن هو كنزنا والرصيد. الله صحة لزانك. يلا المهندس. أيوة بو حسن، دوم تشهره الخلايق، رصيته قد وصل لمسافة بعيد. رصيته قد وصل لمسافة بعيد. تعال يركب على البعيد. يا أبو خل، يا أبو خل، كلنا جاهزين تحت الطلب. البو حسن بنعمل ما يريد. خلاص خلاص خلاص، أحسنت وبس. هو لا يدرك معناها هو القصيد. بنقول الشعر في طلق الهواء، وهذا المناسبة اليوم كنا فرحة وعيد. كنها زينة وعيد. يا بيج جيب غدا، جيب غدا، جيب فيه يعني قريب ولا كيف حالك؟ طيب. هو اللي عنده حضار مفهوم يعني قريب ولا بعيد؟ كيف حالك؟ طيب. استدار كل الشعر طلق الهواء، واليوم في بهجة غدو محمد يا ولد، يبقى سنين هني مع الجماعه هني. غدا غدا